مساء الورد، صباح الفل، ايا كان الوقت اللي بتسمعني فيه. اهلا بيك يا عزيزي في مساحة فرج جديدة. النهاردة هتكلم معاك عن اعمق تجربة وجودية بيمر بيها البشر بعد الامتحانات، بعد الوقوف في الطوابير، بعد يوم مرهق. الراجل عند الحلاق والست عنده الكوافير. صدقني الاتنين بيطلعوا بوجوه مختلفة وروح مختلفة، واكيد فلوس اقل. اهلا بيك يا عزيزي في مساحة فرج جديدة. انت خلاص عرفت نظامنا، هات معاك كوباية الشاي وسندوتش الحلاوة، واهلا بيك، شرفني في الرحلة الوجودية والتجربة الوجودية اللي هنتكلم عنها النهاردة. تخيل كده الراجل، قصة يعني اي رجل والحلاق بتاعه، تعتبر ان هي رحلة تحسين المزاج. راجل بيدخل الحلاق، اول ما الراجل بيدخل بيبقى داخل بثقة، حاسس ان الدنيا بسيطة. اهم حاجة عنده ظبط لي الدقن، ظبط لي الجنبين، خليهم نضاف، بس ما تعملش زي المرة اللي فاتت. وأول ما يقعد على الكرسي السحري، مجرد ما بنقعد على كرسي الحلاق بنفقد القدرة على الكلام. الحلاق يسألك: ها، أخبار الشغل إيه؟ الحمد لله ماشي. طب والولاد؟ الحمد لله ماشي. على فكرة ده مش إهمال مننا، تمام؟ لا، ده حاجة اسمها السليب مود. بندخل في مود كده اسمه سليب مود. ويا سلام بقى لو عمل لك مساج بقى في الراس كده شوية، وبعد يعمل لك مساج في شعرك 5 ثواني ولا حاجة، تبقى عايز تنقل إقامتك عنده إقامة دائمة. تمام؟ وتسأله: انت ما بتعملش ليه كده دايما يا عم؟ الحلاق يرد عليك يقول لك: والله على حسب حالتك النفسية يا باشا، انا بقراك وانت داخل وبناء عليه برتب لك جدولك. تحس كده ان في يعني رحلة ثقة او مشوار ثقة بتاخده بعد الحلاقة. تخرج من عند الحلاق حاسس ان انت كابتن امريكا. تمام؟ تقعد تلمس شعرك كل كام دقيقة كده، كل 3 خطوات، تبص في ازاز العربيات الراكنة، تقول: يا سلام، انا فعلا رجعت بني ادم. تعالى بقى اخدك في التجربة التانية، الست والكوافير، رحلة إعادة البناء من الصفر. الست أول ما بتدخل الكوافير، هي مش بتدخل الكوافير، هي بتدخل تسلم نفسها للكوافير. تدخل وهي عاملة بلان: صبغة، بروتين، سشوار، حواجب، ضوافر، مونيكير، باديكير، المهم آخر أبديت يعني. الكوافير عنده فلسفة. الكوافيرة أول ما تحط إيدها على شعر الزبونة كده تقول لها: بصي بقى، إحنا هنحتاج شغل كتير. ترد عليها الست تقول لها: ليه؟ هو شعر بايظ؟ تقول لها: لا يا حبيبتي، انت بس يعني ايه، محتاجه بس شويه يعني تظبيطات كده. طبعا احنا مش فاهمين اي حاجه من الكلام ده، انا غالبا ما دخلش عند كوافير حريمي، بس يعني على ما بيحكى الي يعني. فكره بقى الانتظار الابدي. ست تقعد على الكرسي 3 ساعات، تتفرج على حياتها كلها بتمر قدامها زي فيلم الوداع. تطلع موبايلها، تاخد لها لفه على السوشيال ميديا، ترجع تلاقي نفسها لسه في مرحله نشفي بس شعرك. اوكي. ولحظه بقى الفينال، بقى الكشف النهائي، تقوم تبص في المرايه بعد ما يخلصوا. لو عجبتها النتيجه تقول لها: يا ده انا اتولدت من جديد. ولو ما عجبتهاش تقول لها: هو حلو حلو بس يعني حساني ان مش انا. وطبعا ترجع البيت بقى تعمل سيلف ادجستمنت في الحمام لمده ساعه، تقيم التجربه وغيره. تعالى بقى نقارن ما بين التجربتين كده. الراجل بياخد 15 دقيقه ويرجع حاسه انه وسيم، تمام، ان هو يعني مطلب جماهيري. الست بتقعد 3 ساعات وترجع تشك هي لسه نفس الشخص ولا اصلا تم استبدالها في الكوافير. الراجل همه بس الشعر قصير طويل، القصة مظبوطة. لكن الست عندها مجموعة ديسيشنز وقرارات اكتر من وزارة التخطيط: اللون، تمام، الريفلكس، القصة، اللايرز، البروتين، الكيرلي ولا ويفي، تمام، اعمل زي الصورة دي بنسبة 80%، طب تطلع قريبة منها، لا بس مش هي. في النهاية بس عشان ما اطولش عليك في مساحة الفراغ بتاعتنا، الحلاقة والكوافير مش مجرد مكان، ده جيم نفسي عالي جدا. الراجل بيرجع كله يعني كونفيدنت، كله ثقة في نفسه، والست بترجع عندها كمية كونفيوز وشك، بس هي جميلة يعني. المهم الحقيقة الوحيدة ان الاتنين مهما صرفوا بعد اسبوع بيرجعوا تاني. عشان كده يا عزيزي انا مش هطول عليك في مساحة فراغنا، تمام، وانت عرفت نظامك وانت خارج. اقفل وراك باب مساحة الفراغ، وخد معاك كوباية الشاي، وافتكر: اتفقنا قد نلتقي او لا نلتقي، لكن الاكيد ان احنا مش هنعرف بعض. اشوفكم في مساحة فراغ جديدة. سلام عليكم.